السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتشرف اليوم باختيار موضوع مهم جدا لصحتك عزيزي وعزيزتي المشاهدة، بل يعتبر صمام حياتك، ألا وهو القلب، والسبب في تسارع نبضات أو خفقان دقات القلب، مشكلة شائعة في عصرنا الحالي. إذن فالخفقان في الأساس هو اضطراب في ضربات القلب، والمعادن أو الشوارد الموجودة في الجسم هي التي تتحكم بضربات القلب، كالصوديوم، البوتاسيوم، المنغنيزيوم، وكذلك الكالسيوم. وهكذا فإن الخفقان ينتج عن حدوث نقص في هذه المعادن، وذلك بسبب عدم تناول ما يكفي من الخضار التي تمنحنا هذه الشوارد، أو بسبب تراجع في امتصاص هذه المعادن. وهناك سببين لهذا المشكل. أولا، مقاومة الأنسولين الذي يسمح بفتح باب الخلية يدعى الأنسولين، والذي من وظائفه هو أنه يساعد على دخول المعادن إلى الخلية. فأما عند الإصابة بمقاومة الأنسولين يبقى هذا الباب موصد، وبذلك يتسبب في نقص هذه المعادن في الجسم. والسبب الثاني فهو نقص أحماض المعدة، لأن امتصاص المعادن يتطلب حمض المعدة، ولقد تحدثنا في هذا الموضوع في الفيديوهات السابقة. إذن قبل التعمق أكثر في الموضوع، ينبغي التمييز أولا بين تسارع معدل ضربات القلب وبين خفقان القلب، لأنه قد يحدث لبس في الموضوع. والحل الأمثل هو قياس النبض للكشف عن حدوث هذا التسارع، ويطلق على تسارع القلب أيضا مصطلح الحبض، وهو عندما يتعدى معدل النبض 100 نبضة في الدقيقة، في حين أن معدل النبض الطبيعي يجب أن يقارب 72 نبضة في الدقيقة، وقد يكون أقل بقليل أو أكثر شيئا ما، خصوصا عند الرياضيين. أما الخفقان فهو مختلف شيئا ما، فهو لا يكون بالضرورة تسارعا متواصلا لمعدل النبض، وإنما هو ذلك الشعور بالخفقان الشديد في النبض، مثل أن يتباطأ أو يتسارع لمدة مؤقتة. لهذا أريد أن أتحدث معكم اليوم عن تسارع نبض القلب الذي قد يفاجئكم أثناء نومكم مثلا، أو عند منتصف الليل وأنتم في حالة راحة تامة. إذن ابقوا معنا متتبعين الكرام، وسأتطرق لكم إلى الأسباب المحتملة لتسارع نبض القلب. أولا، تناول المشروبات الكحولية، فهو له تأثير مباشر على القلب. ثانيا، الإفراط في تناول السكر، لأن السكر يستنزف البوتاسيوم من الجسم، فالبوتاسيوم مهم جدا للجسم، فهو بمثابة متحكم أو منظم لمعدل النبض. ثالثا، نقص المنغنيزيوم في الجسم، ويتسبب في تزايد معدل نبضات القلب. رابعا، نقص فيتامين B1 الذي يعتبر شائعا جدا في مجتمعنا، فهو يؤثر على تسارع في معدل النبض، ويمكن الحصول عليه من الخميرة الغذائية مثلا، فهو مهم جدا كما تحدثنا عنه في الفيديو السابق. خامسا، المنبهات الموجودة في القهوة مثلا كالكافيين أو الشاي، وكذلك في الشوكولاتة أيضا. سادسا، فرط في نشاط الغدة الدرقية، فهو يزيد أيضا من معدل النبض. سابعا، فقر الدم، فقد يسبب ارتفاع معدل النبض، وقد يكون السبب أي في فقر الدم نقص في فيتامين B12 أو نقص في معدن الحديد. ثامنا، خلل الوظائف المستقلة، وهو خلل في الجهاز العصبي الذاتي، والذي يتحكم مباشرة في معدل سرعة نبض القلب. وبالمناسبة فالتوتر والضغط النفسي يؤثر بشكل سلبي للغاية في خلل هذه الوظائف، وأحسن علاج له هو تناول فيتامين B1،
ومن بين الأعراض الأخرى لخلل الوظائف المستقلة هو الشعور بالدوران والتشتت حينما يكون الإنسان جالس أو نائم ويقف بسرعة. تاسعا، الإفراط في ممارسة التمارين الرياضية، وكما أقول دائما الشيء إذا زاد عن حده انقلب إلى ضده. عاشرا، مرض السكري. فالأشخاص المصابون بمرض السكري هم أكثر عرضة لارتفاع معدل نبضات القلب، فعندما تكون نسبة السكر في الدم عالية أو العكس فهذا يؤثر سلبا على وتيرة النبض. إذن هذا فيما يخص الأسباب المؤدية إلى ارتفاع وتيرة نبض القلب. وبالمناسبة إليكم بعض النصائح عند الاستيقاظ مثلا في منتصف الليل بسبب تسارع دقات القلب لتتمكنوا من العودة إلى النوم بكل راحة. إذن النصيحة الأولى إجراء بعض التمارين ليس الرياضية بل التنفسية، وهو أمر بسيط للغاية، ألا وهو التحكم باستقرار التنفس من خلال الشهيق لمدة 5 ثواني ثم الزفير لمدة 5 ثواني كذلك. فالتحكم بدخول النفس وخروجه ببطء يؤثر إيجابيا على الجهاز العصبي الذاتي، مما يؤدي إلى هبوط معدل نبض القلب. النصيحة الثانية، تناول الكرفس، فهو مفيد جدا، يجب تناوله فور الوقوع في نوبة تسارع الليلية، فهو يحتوي على عناصر مذهلة من المغذيات والمعادن التي تساهم في تهدئة الجهاز العصبي وضغط الدم كذلك. النصيحة الثالثة، يجب الحد من تناول الكربوهيدرات وكذلك الحد من تناول السكر بصفة عامة وفي الفترة الزمنية الليلية خصوصا. النصيحة الرابعة، الخروج في نزهات طويلة خلال النهار، فهو ضروري جدا للتخلص من التوتر، وينصح بالمشي من 30 إلى 45 دقيقة، فهو مفيد جدا. فأفضل علاج كما أقول دائما هو الاحتكاك بالطبيعة قدر الإمكان كالغابات، ويبقى أفضلها الجبال. النصيحة الأخيرة والمهمة، تجنب التعرض للموجات الكهرومغناطيسية قدر الإمكان، وهي الترددات الصادرة عن الهواتف المحمولة وكذلك الأسلاك الكهربائية. ووضع الهاتف المحمول قريبا من موضع الرأس عند النوم له آثار كارثية على الجسم. وكذلك من الأفضل فصل التيار الكهربائي عن الأجهزة الكهربائية القريبة منا أثناء الذهاب إلى النوم، فهذا يحد من الحقول الكهرومغناطيسية، لأن الترددات الصادرة عنها تؤثر بشكل كبير على تلك الموجودة في أجسامنا أصلا كالموجات الكهربائية الموجودة في القلب، وكذلك حقول الطاقة المختلفة التي توجد وتحيط بجسم الإنسان. لهذا يجب الحد من التعرض للترددات الخارجية قدر المستطاع. وهكذا أرجو أن يكون فيديو اليوم قد نال إعجابكم، وإن كنتم أو كانت لكم أي استفسارات أو أسئلة أن تتركوها لي في التعليقات، وأشكركم جزيل الشكر مع كل احترام وتقدير. إلى اللقاء.